سكويد جيم اولا لعبه الحبار اولا باللغه الرسميه ديال البلد اللي صوب لنا هذه التحفه الفنيه، يعني باللغه الكوريه اوتيوا كين. سمحوا لي لما نطقتهاش مزيان. هذا المسلسل اللي داير خبله هاد الايامات واللي كيدوي عليه الصغير والكبير، بحيث هذا المسلسل محتل ترند في اكثر من 90 دوله حول العالم. تاريخ الاصدار ديال هذا المسلسل كان نهار 17 سبتمبر 2021، ولكن اللي ما عارفينش هو انه هذا المسلسل هذا بدات البريباراسيون ديالو من 2008، يعني دابا 13 عام باش طرحات الفكره ديال المسلسل ومن تما هما خدامين عليها. المسلسل من اخراج المخرج الكوري هوانغ دونغ هيوك ومن بطولة لي جونغ تي، حيث هما وقيلا جي تينطقوها تي. ما علينا. القصه باختصار ديال هذا المسلسل هذا هو انهم غاديين يعزلوا واحد 456 واحد وفق واحد المعايير معينه، بحيث ان هاد الاشخاص كاملين هم اشخاص مديونين عليهم الكريدي بزاف وكيعيشوا الفقر، وكاين فيهم كذلك اللي مهدد انه يدخل الحبس. غادي يشدوا هاد 456 واحد، غادي يديوهم لواحد المكان وغادي يقولوا لهم بلي غادي تلعبوا العاب ديال الاطفال، غتنافسوا فيما بعضكم في هاد الالعاب هذه. ولكن الشرط الاساسي ديال هاد اللعبه هو انك ربحتي دوز للمرحله المواليه، خسرتي تموت. غيتنافسوا مع بعضياتهم في السل ديال الالعاب. نهضر لكم على اللعبه الاولى اللي سميتها ريد لايت جرين لايت، وهاد اللعبه هذه حتى حنا هنايا في المغرب تنلعبوها واللي تنقولوا ليها الزمت كرم الاميطاسيون جماد. اوكي، حيت في المسلسل ديال سكويد جيم ملي كتكون دايره ما كتشوفش في الناس كتكون ديك الساعه اشاره خضراء، يعني ممكن المتنافسين في اللعبه انهم يزيدوا، ولكن ملي تدور خاص كلشي يجمد، واللي لقاتو تحرك كتصفيها ليه. وكاينين كذلك العاب اخرى في المسلسل غادي نلعبهم كما قلت لكم، هما 6 الالعاب، وفي الاخر خاص يبقى واحد هو اللي خاصو يربح. والجائزه الماليه اللي غادي ياخذها الشخص اللي غادي يربح في هاد الالعاب كاملين هي 45.6 مليار وون كوري، يعني تقريبا 38 فاصلة شي حاجه مليون دولار. قبل ما نكمل الهضره ديالي، الا كنتي مازال ما تفرجتيش في هذا المسلسل وما بغيتينيش نحرق لك الاحداث، خاصك تحبس الفيديو هنا وتمشي تفرج في المسلسل وتشوف الاحداث كيفاش دايره، وديك الساعه رجع كمل الفيديو، حيت دابا غادي نبدا نهضر على شي نويطات ناضيين في المسلسل واللي مستحيل انك تلاحظهم من المشاهده الاولى ديالك المسلسل. سينو الا ما كنتيش كتامن بهذه القضيه هذه ديال حرق الاحداث، بقى كمل الفيديو واستافد، وديك الساعه ملي غادي تمشي تفرج في المسلسل راه غادي تلاحظ الملاحظات اللي واعرين. يعني دابا غنبدا نهضر مع الناس اللي ديجا تفرجوا في المسلسل. واش فراسكم الخوت باللي جميع الالعاب اللي لعبوها كانت قدام عينيهم من النهار الاول فاش دخلوا البلاصه فين كانوا كيناسوا، الجدران ديال ديك البلاصه فين كانوا كيناسوا كانوا مرسومين فيهم الالعاب كاملين اللي لعبوهم، ولكن حتى واحد ما لاحظهم، حيت كانوا مستريسين وكانوا خايفين نظرا داكشي اللي عاشوه في اللعبه الاولى، ما قدروش انهم يتكونسونطراو ويشوفوا الحيوط اللي دايرين بهم، زائد ان دوك الناموسيات اللي كانوا دايرينهم بواحد الشكل اللي صعيب باش تلاحظ داكشي. وانا براسي ما لاحظت هاد الشيء هذا حتى الحلقه 8 فاش غاديين يرجعوا 3 ديال الاشخاص اللي ربحوا في اللعبه، تما غادي يبانوا لي الالعاب. نجيو دابا للرجل العجوز، الرجل رقم 1 في اللعبه. هذا الشخص هذا اللي صدمنا اخر المسلسل واللي ما كناش كنتوقعوا منه انه يكون هو الراس المدبر ديال هذه اللعبه هذه كامله. نعم، هو الراس المدبر بالنسبه للناس اللي مازال ما تفرجوش في لا سيري. ولكن اجي نهضروا على واحد القضيه. واش فراسكم باللي في اللعبه الاولى ديال ريد لايت جرين لايت، يعني فاش كتدور الدميه كتسكاني اللعابه كاملين باش تشوف شكون اللي جامد في بلاصتو وشكون اللي كيتحرك، هو ما كانش كيتسكانا، ما كانش كتسكانيه ديك الدميه، زائد انه في واحد اللقطه متعمده من طرف المخرج كيبان لنا باللي ما جمدش في بلاصتو ملي دارت المونيكا، ما جمدش هو وحداه واحد متنافسه اخرى اللي حداه ضربات تقتلات وهو ما ضرباتوش اولا ما ضربوش داك السنايبر. كيف ما قلت لكم هذا الشيء هذا اللي غنعاود لكم دابا راه ما يمكنش تلاحظوا من اول تفريجه ليك المسلسل. وفاش صوتوا شكون اللي باغي يكمل اللعبه وشكون اللي باغي يحبس، هو اللي كان الصوت ديالو هو اللي كان الفارق، حيث ان الصوت ديالو هو اللي خلاهم يحبسوا اللعبه. وهنا دار هذه القضيه هذه باش اللي ما باغيش يلعب صافي يمشي ويعطي فرصه للناس اللي باغيين يكملوا انهم هما اللي يرجعوا. يعني راه من البدايه وراه ما بزز على حتى شي واحد ياخذ هذه اللعبه هذه بجديه. واخا ندوز معكم اللعبه ديال جر الحبل، ياك هو اللي عطاهم الخطه باش ربحوا. كانوا مخلوعين حيتاش كانوا معاهم جوج ديال العيالات، وكان هو شخص عجوز، ولكن عطاهم الخطه
باش ربحوا. وفي الحلقه فاش كانوا ضربوا مع بعضياتهم في البلاصه فين كانوا كينعسوا وشي بدا كيقتل شي، هو كيفاش تطلع الفوق. هو ديجا عارف باللي غادا تنوض حرب فيما بعضهم، داكشي علاش طلع الفوق وبقى كيشوف. وفاش تخلع فريمون تخلع، بدات يقول لهم صافي حبسوا عليا هادشي هذا، ما بغيتش كلشي يموت، هادشي راه بزاف. سمع ليه داك المدبر ديال اللعبه، الشخص اللي داير القناع الاسود، سمع ليه وعطى امر للجنود ديالو باش يدخلوا ويحبسوا اللعبه. في ليبيزود اللي كانوا فيها كيلعبوا البي، وفاش تعمد الرجل العجوز على انه يخسر قدام الصديق ديالو ويعطيه البيات كاملين باش يربح، من بعد ما لي جونغ جي مشى ما بانش لينا الاثار ديال الرجل العجوز، ما بان لينا لا الدم في الحيط لا داك الشخص اللي هو اللي مكلف انه باش يقتلو، ما بانش. غادي نزيدكم غير هادي على الرجل العجوز وغادي ندوز لحاجه اخرى. فاش مفتش الشرطه وصل للمكان اللي مجموعين فيه الوثائق ومجموعين فيه القائمه ديال اللاعبين منذ بدايه هذه اللعبه هذه، فاش بدا يقلب القائمه ديال اللاعبين ديال 2020، اول صفحه او لا اول لاعب كاين في القائمه هو الرقم 2، ما كاينش الرقم 1، كاين الرقم 2. وهذا دليل قاطع على ان الرجل العجوز هو مدبر هاد اللعبه هذه. وبيان سور حنا ما لاحظناش هاد الشيء هذا، حيت كيف ما قلت لكم راه التفريجه الاولى راه ما يمكنش تلاحظ هاد الشيء هذا. دابا غنهضر لكم على الجانب التقني ديال هذا المسلسل هذا. مسلسل مخدوم بواحد الطريقه رهيبه، راه كيف ما قلت لكم راه الناس تيبريباريو ليه من 2008. الديكور اللي عجبني بزاف هو الديكور ديال الدروج، هذا رأي شخصي، انا عجبوني الدروج، عجبني الديكور كيفاش دايرين الالوان، كيفاش هادو طالعين هادو هابطين. انت اخي المشاهد او لا اختي المشاهده غادي يكون عجبك شي ديكور اخر والاراء تختلف. في اللعبه الاولى هانتوما كيفاش كان الديكور، دابا غنبارطاجي معكم الميكين اوف. هذه هي البلاصه اللي صوروا فيها اللعبه الاولى، وكيف ما شفتوا استعملوا البلو سكرين ما استعملوش الجرين سكرين. علاش؟ سهله، حيتاش المتنافسين في هذه اللعبه كانوا لابسين حوايج خضرين، كيفاش غادي يخليو الحوايج خضرين ولانكروس حتى في الخضر، يعني ملي غادي يجيو يحيدوا لانكروس سوف فهمتوني، يعني كلشي غيمشي، كاع اللي فيه اللون الخضر غيمشي في لانكروس غيطير. جوج ديال المشاهد اللي عجبوني بزاف في المسلسل. المشهد الاول هو ديال بطل المسلسل، فاش غادي يعرف باللي الشكل اللي جا عنده هو الشكل ديال المظله، غادي نشوفوا واحد الموفمون طرافلين، يعني الكاميرا جايه لعند البيرسوناج وفي نفس الوقت الباك جراوند ديالو اولا الخلفيه ديالو كتكبر. وباش نصوروا هذا الموفمون هذا راه كيكونوا 5 الناس تقريبا مورا الكاميرا. عندنا الماشينري اللي هو اللي كيتحكم لينا في الدولي اللي كاينه فوق من الطراف، كاين الكادرور، كاين البوينتور اللي كيتحكم لينا في الفولو فوكس، وكاين كذلك اللي تيتحكم لينا في الزوم، يعني هو اللي غادي يزومي ويديزومي. 4 الناس اللي كيتحكموا في هذا الموفمون هذا باش يصوروه. والمشهد الثاني اللي عجبني هو فاش سالاو اللعبه ديال القفز على الزجاج، فاش بداو كيتهرسوا كاع دوك الزجاج اللي صافي حيت سالا التايمين، كاع داك الزجاج اللي صحيح ولا اللي ما عفطوش عليه بدا كيتهرس ويطرا واحد الالترا سلو موشن خطيره بزاف اللي كتصور 1200 فريم، يعني 1200 اطار في الثانيه باش كتصور. والكاميرا كتكون في واحد الروبو بحال هذا الروبو هذا اللي غادي نشوفوا دابا في هذه ليماج، كتكون راكبه الكاميرا فيه وكيكون واحد الموفمون بالزربه. ملي كيكون داك الموفمون بالزربه ديال الروبو والكاميرا تتصور بواحد العدد كبير ديال الصور في الثانيه، ملي كنديوها البوست برود باش اننا نرجعوا ليماج سلو اولا الترا سلو موشن كيعطينا هاد التحفه هذه. غندير معكم واحد السيميلاسيون اخرى باش تزيدوا تفهموا اكثر. دابا تخيل معايا باللي الروبو هو ايدي والكاميرا اللي لاصقه في الروبو هي هذه. غنستعمل هاد الكاميرا صغيره باش نقدر نتحكم فيها. البيرسوناج اللي غادي نصورو هو هذا. انتم دابا غنشوفوا كيفاش غتصور هاد اللقطه هذه وكيفاش غادا تخرج النتيجه. 3 2 1. هانتوما شفتوا اللقطه ما تصوراتش في 2 ثواني بحال هكاك، ما كاملاش 2 ثواني. نخليكم تشوفوا النتيجه ديال هاد 2 ثواني كيفاش خرجات.
مع العلم هاد اللقطه هادي راه صورتها غير ب 200 فريم ماشي ب 1000 فريم. صراحة مازال كاين ما يتقال على مسلسل سكويد جيم، ولكن انا غادي نكتفي بهذا القدر هذا. بغيتش الفيديو يكون طويل بزاف، كنتمنى انه هاد المراجعة اللي درت للمسلسل اولا هاد المعلومات اللي قدمت تكونوا استفدتوا منها، وما كرهتكمش نتوما تشاركوا معايا في لي كومونتير الاراء ديالكم حول هذا المسلسل هذا، واش عجبكم ما عجبكمش، بانت لكم شي حاجه اللي زقلتها في هذه المراجعه تقولوها ليا في لي كومونتير. وإلا لقيت تجاوب على هذا الفيديو راه غادي نعاود ندير فيديو اخر اللي نهضر فيه على حوايج ما قلتهمش في هذا الجزء هذا. وهادشي اللي كاين الخوت. I'm trying to doing my best. I need your support. ما تنسوناش من جيم كومونتير. ومن هنا الفيديو الجاي ان شاء الله خليت لكم الصحه والسلامه. تهلا في راسك، تهلا في والديك، والسلام عليكم ورحمه الله.